عمي عمر، السلام عليكم. Ça va. اول حاجه سيدنا رمضان، عم عمر، نصوموا بالصحه والستر ان شاء اهلا الله. وسهلا به ان شاء الله. تصوم عمي عمر، تراك 90 يا سنه. أخي. تصوم؟ أنا عندي سنين على كل حال، ماشي هضر اللي داخل علينا. انا عندي سنين، انا نشوف الطبيب. انا عندي la tension وعندي مشاكل مرة اخرى، ماشي غير la tension. ولكن la tension هو اللي معثر عليا. انا نشوف الطبيب مدى 40 50، نشوف الطبيب قبل ما يلحق رمضان ب 40 50، دائما نشوف الطبيب. اذا قال لي صوم نصوم. واذا قال لي كل ناكل، ولكن هذه سنين طوال، ماني نقول لك ماشي غير من سنه. انا داير 30 خبزه في النهار تاع رمضان. كل يوم تخرج عم. كل يوم نخرج 30 ألف. أي إنسان يجيني الأول لله في سبيل الله نمدها له، وإلا ما كاش راني معروف، يعرفني بلي نطلع كل صبحة، كي كنا نطلع كل صبحة لل village اللي نصيبوا الأول قدام الكوشة ولا كذا ندو 30 ألف والسلام عليكم. وتاكل عمي عمر؟ ها؟ وتاكل؟ نعم، هذه أنا ناويها. كاينة واحدة. انت من اللي مرضت ماكش تصوم عمي عمر؟ ها؟ وتصدق من اللي مرضت ماكش لا. تصوم؟ نصوم ساعة نهار، نقول لك الطبيب يقول لي. ايه، كي تنظر تروح للطبيب. اي والله. كاينة واحدة من واد الوينة تجيني. ما نطلقوا عندها ذلك، هي تسمع فيها من نطلق ماشي بعيدة. وراه تجي تقريبا يومين هنا ال village هذا. العام الاول كان الحاج السناري حاضر. يومين قبل رمضان. او حاضر، الحمد لله، الحاج السناري هو يسمع فينا. خلص الله، عطيت 300,000. 10 ايام. والله. 30 30 طيب 300,000. عطيت 300,000 قلت لها من بعد- وكليت 10 ايام. ها؟ وكليت 10 ايام. عطيتها 300 قلنا تاع 10 ايام.